بسم الله الرحمن الرحيم. راني موجود في ولاية سيدي بلعباس. جينا نطلعوا على خونا قاديرو. خونا قاديرو عنده الجمعية تاعك مرضى السرطان. خونا قاديرو يظل يجري ليل نهار، رمضان، عيد، يظل يجري مساكن على هاد المرضى. ان شاء الله ربي يقدره وربي يشافيه. هو كان مريض عنده اسبوع هو في السبيطار، واليوم جينا، خرج البارح من السبيطار، واليوم جينا ليه نطلعوا عليه مع اصحاب الدراجين، les anciens les motards تاع ولاية بلعباس. جينا نطلعوا عليه، ان شاء الله ادعوا له، ان شاء الله ربي يشافيه. خونا قاديرو، ربي يجيب لك الشفاء ان شاء الله. السلام خونا. عليكم خويا، شكرا لكم كاع، يعني كاع les motos اللي جاونا، les cascadeurs، ربي يحفظكم ان شاء الله ويطول في اعماركم، الحفظ والسلامه، ربي يبارك لكم في والديكم ان شاء الله. ربي يشافيه ان شاء الله. عم بوزيان معمر. خويا قادر، الله يشافيه ويعافيه، اسال الله العظيم رب العرش العظيم ان يشفيه ويعافيه. اللهم اطعم طعامنا واسقي ما سقانا، اكل طعامك الابرار، صلوا عليك الملائكه، فطرك الصائمون. الله يبارك فيه والله يشافيه ويعافيه ويشافي كاع مرضى المسلمين. الله يشافيه ويعافيه، اسال الله العظيم رب العرش العظيم ان يشفيه ويعافيه، وبارك الله فيك فتحي. بارك الله فيك. السلام عليكم.